جلاولي يعدل ويور رمضان يغيسي صبريانو هاكيسنا يا زوم يصل. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله، مساء الخير، مساء النور، حيت هذا راه المساء. كي دايرين الغاليين ديالي؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير، اموركم هانيه، تتمنى تكون على خير وبخير. الحباب العزالين ملي كتقام كلشي بخير، امور هنات، كنتمنى تكونوا على خير بخير. سمحوا لي راني مبوشيه التبوشيه ديال بصح، داكشي علاش الحباب ديال الغاليين ما حطيت لكمش هاد الايامات، ما حطيت والو لان ما شكيت عليكم. المهم دخل عاوتاني داك هجم علينا، دعينا على الله ودي حق ربي يشكر حنا حلا وجوب، دخل علينا الرواح، دخل علينا. المهم اش غنقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله. انا ما درت لكم الفيديوهات هاد الايامات لان ما بغيتش، اقسم بالله ما بغيتش نحل الكاميرا ونبقى نقول لكم وحكا ما حكا درنا مرضنا اوف والله داكشي ملل كيجيب داكشي الضيم. خلينا داكشي، راكم عارفين شنو دخل عندنا، غير من الصوت ديالي غادي تعرفوا شكون اللي هاجم علينا، على العائلة كاملة، اسمونا كلشي جمعنا كاملين. خلي داكشي، خلينا ندخلوا فشي بهجة ونضحكوا وزيد ضرني هنا وضرني هنا وضرني هنا العام كله ازكاز كله تضني حقيدي وضني حقيدي وصافي الصلاة على النبي. ايوا خايت. المهم الغاليين ديالي كي دايرين بعدا؟ ياك لاباس عليكم نتوما؟ كي داير العائلة؟ كي داير الوليدات، الازواج، الخوت، الحباب، الجيران؟ ايوا نتمنى كل تقمت على خير وبخير. يستمع الزانين كنتي عزوا ربي الله يعزكم الغاليين ديالي. انا جيت الكوزينة والله العظيم النفس ديالي بغات لي غير شي مسمنات يطلعوا كيما بغاو يطلعوا، المهم يكونوا شي مسمنات مع واحد البراريد ديالاتاي صافي واحد قربه بلا غير ندريح. والله العظيم يعني النفسية ديالي مبهدله تتون اخر بهدله تتون. المهم الغاليات ديالي، المهم بقى عندي شوية ديال الفينو ميكو كسول غادي غابان. المهم غادي نخلطو غير مع الدقيق، غتاخذ حدوك كرنطوط وصافي. ايوا المهم يا الغاليين ديالي كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير احبابي الغاليين. المهم راني غندير المليحه ملي كنت سنت، وغادي ندير شوية د السكر ملي كنت السكر حتى انت كون يعزو ربي. ايوا المهم الغاليين ديالي وغادي ندير واحد المعلقة صغيرة ولا نص معلقه ديال الفانيليا بودر. واش عرفتها البنات، انا ما عمرني استعملت ديك الفانيليا السائلة، والله ما عمر ارتاحت ليا باش انني زعما نمشي للبوتيك، زعما نمشي للبوتيك ونسول عليها ولا سميتو وكنلقى حتى عود، راه كنشوفهم قدام عينيا، ولكن زعما عمر ارتاحت ليا باش نقول والله حتى نهزها نجربها. المهم حنا عايشين نعيشو كان ديالنا ربي يوضع تيقول الله سبحانه وتعالى صافي. وغادي نزيد احبابي الغالي شوية ديال الخميره ديال الحلوة غير نص معلقه. وعندي يا حبابي هنايا شديت هنا الخميره الفورية ديال الخبز، درتها قبيلة الحباب ديال الغالي هنايا صافي، نخلط بالماء دافي. اختراعات راكم عارفين. ايوا خايده كنلقيت انا امي كدير لها ولا ربي صرحتها اختراعات زعما. هل هناك من جديد؟ ندير حتى انا القضية ديال طريقه جديدة في المسبل والله العظيم. غير لقيتو لا خوتي العزاز مبهدله كي قلت لكم ورزدار حيات ينهبر بنادم ما قديت نتحرك والله لا غادي ندير لكم عاوتاني واحد العجب، راه لقيت واحد العجب غير بلاتي حتى نولي عاوتاني بخير. الضحك حب فورم باغي لا داتي خاصها البانطوز، دابا خصني البانطوز باش نتسرع. المهم الغاليين ديالي هنا فين جمعت كلشي النواشف ديالي صافي، غادي نخلط هاد الخير وها انتم معايا وغتمشيو بعيد تدعوا في مسماني. ومرحبا بالناس الجداد، مرحبا سميت ايغاني الجديد داريح القناة ماينوت، مرحبا بكم، مرحبا بكم جميعا اخوتي العزاز. الله يعزكم يا قادر يا كريم وكل يعزو ربي. قولوا لي كي دايرين مع هاد البرد هذا، هاد الجو، هاد بصراحة هاد الجو دخل على الناس والله حتى بيدنح المغرب اللي السلح مساكن داخل عليهم هاد البرد. والمهم ناجيه مسكينه الله يشافيك الله يشافيك ويعافيك. المهم ناجيه راك شافا ربي، الله يشافيك يا قادر يا كريم ويشافي كاع المتتبعين ديالي كاع اللي فيه شي داء الله يشافيه يا قادر يا كريم. الله يشافيه يا حباب ديالي. غالي قلت لكم هاد الشيء راه هكا هاد الوقت. المهم راكم عارفين هاد الوقت في العام راه هي هادي. حنا عندنا واحد الجو، واش غنقول لكم، كاين الثلج، دار نحت الثلج عندنا. ايوا المهم نتوما دابا بعدا كنت قابله كل شيء، راكم عارفين القضية اللي غندير دروكا. واخا تنجمع انا في هاد العجينة زيوها، واخا تنجمع انا في هاد العجينة راه ما غاديش ندلكها. ورد كاع الكذوب، انا ما تندلك والله ما كتدلك. فالحباب ديالي غاليين، ندير لها غير سميتو ديالها ديال الماء باش ملي تدلك صافي بلا ما نبقى نزيد. انا هكذا كيعجبني سبحان الله العظيم، ندير لها هكا بيديا والله. اوا صافي الحباب العزاني، صافي ساليت معاها ياك الحباب ديالي غاليين. صافي درت لها دابا هكا زرمت صافي، ونعطيها لخالتي الماكينة. والله العظيم ما ورقيتي ما تدلاك، ما نكذب، انا هي تنجمع لها هكا، كندير كاع العجينة حتى ديال الخبز ولا اي حاجة. ملي كتكون عندي هاد الماكينة هكا كندير ليها صافي. دابا الحبابي غادي نعطيها الماكينة تدلكها ليا صافي. الحبابي العزاني هذا الشيء اللي كاين والله. ايوا يا غاليين ديالي، ايوا المهم وتسناو نشعل عليها بعدا. درتها غاليين ديالي العجينة ديالي الماكينة غتتدلك ما شاء الله ما شاء الله يا حبابي. المهم الغاليين ديالي كما قلت لكم قبيلة، مرحبا بالناس الجداد والناس القدام، كلكم راكم على راسي وعينيا. واحد الاخت قالت لي يا فاطمة الزهراء بدلي، يعني واحد المتتبعه ما نكذب عليكم واش جديدة واش لا قديمة، المهم ما عقلتش بلا شفت ال commentaire ديالها قبل، ولكن قالت لي زعما نغير شوية في الكوزينة. واختي والله ما نكذب عليك، اش غادي نقول لك، ما عرفت شنو غادي نبدل في الكوزينة. وقولي لي يا اختي العزيزة. غادي نصور غير بهكا. قولي لي دابا قلتي لي بدلي، يعني ديري التغيير في الكوزينة. شكون اللي ما كيحبش التغيير؟ ولكن اعطيني حل ديال التغيير. يعني مثلا اش غادي نغير؟ غادي نحيد لبابو من بلاصتو، واش غادي ندي دوك الماكن المساعدات ديالي، حيت انا كنسميهم المساعدين ديالي في الكوزينة، فين غنديهم مثلا؟ اش غادي نحيد مثلا؟ شنو غادي ندير؟ الفران باش نقص عليك المعاناة كاع ما تهضري عليه، لان ما نقدرش حاليا ما نقدرش نحركو، لان اصلا ها بلاصة الفران اختي العزيزة هنا فاش غيكون اصلا الفران ان شاء الله باذن الله، هنا فاش غيكون اصلا. ولكن غيخصني ناخذ الفران اللي مفرق على الفرنو، تعرفي les plates هذاك ديال الدجاج ولا ال glace ولا المهم كل واحد اش كيقول ليه. يعني المهم ال plate اللي كيكون بوحدو، سواء يكون غاز ماشي غاز، ما عنديش ناخذ انا الغاز، ولكن كما بغى يكون باش يكون تحت الفيفت. انتم تشوفوا باش يكون تحت الفيفت direct. ولكن انا حيت انا الحكم مازال انا ما قديتش الكوزينة، ودايره الفران ديالي هنايا، حاطاه هنايا، يعني قريب على الفيفت، ملي كنحلها يعني كلشي سميتو كيمشي جهة تما. ايوا الغالية ديالي اختي العزيزة، يلاه بدلت يعني شوية هنايا وديت التلفازه لهي، التلفازه اصلا كانت عندي هنايا وحيدتها ديتها لهي. الثلاجات يعني راه ما عنديش، كوزينتي ماشي ديال كوزينه ديال الفيلا، يعني راه كوزينه كبيرة الحمد لله، الحمد لله ربنا نشكروه، ماشي تنقولوا شي حاجة لا يقول ربي سبحانه وتعالى علاش هاد البشر ما راضيش، لا راضي الحمد لله، غير كنشرح غير كنهضر اختي العزيزة. يعني راه دائما تنحاول ندير، وانا ما انا الناس اللي متبعيني راه كيشوفوا راني كنكون من الصباح انا كنكون في الخدمة اختي، يلا تنجي اختي العزيزة، يلا تنجي نغسلوا غير معناتنا والحمد لله تنقيو الحمد لله، الوسخ ما تلقايش عندنا، اللهم لك الحمد، الحمد لله ربي ونشكر راسك. انا ولا الزوج ديالي راه كنديرو اكثر من اللي في جهدنا الحمد لله، كنقيو دائما، ما تنخليوش الدار ديالنا مكرفصه، خصوصا الكوزينة، لان الكوزينة هي واحد الكوزينة اللي كتهز يعني كاع فيما كاين شي اوساخ راه كيتجمع في الكوزينة، لان على حسب الماكلة الزيت، يعني بنادم كيقلي الزيت كترش هنا ولهيه، وتبارك الله العطريه راكم عارفين تبارك الله راه داكشي راه كيمشي مع السقوفه ومع الحيوط، اللهم لك الحمد. راه اختي ديما تنغسلو ديما تنقيو. اما على حسب التغيير يعني كما قلتي هاد الماريو هذا راه كان مفرق، هذا كان مفرق اختي العزيزة، وكان عندي تما المهم الناس اللي عندي في القدام عندي في القناة راهم عارفين كاين تما، وهزيت بدل. ولكن بصراحة ملي بدلته لهنايا بصراحة جا هو هذاك، وبزاف بزاف ديال المتتبعين عجبهم بزاف ملي حيدت هذاك المعينه. انا ما عنديش الماريو ديال الكوزينه، نتوما تشوفوا اخوتي العزاز زرمت، يعني ما عنديش الماريو ديال الكوزينه، يلاه عندي هذا التحتاني، هذا هو اللي عند اخوتي العزاز، شفتوه هذا اللي عندي، يعني ما عنديش كاع في الحيط كاع كله ما عندي، زرمت ما عندي كاع اخوتي العزاز. عندي غير يعني دابا هاد الماريو هذا هو اللي هز ليا، يعني ما شاء الله تبارك الله، بلا ما نبدا نحل داكشي عمرت فيه، يعني داكشي اللي درت فيه كلشي الحمد لله. وداكشي الكبير الكوامل داكشي الحمد لله راه كاين في la cave، يعني ما عنديش مشكل، لان كنخدمو مرة في شحال، يعني ماشي دائما. اي واش غنقول لك اختي العزيزه، ولكن غير نقول لك واحد الحاجه، مرحبا بالاقتراح ديالك، الله يعطيك الستر وشكرا لك. غير وكان عطيني انت الحل، قولي لي الحل، يعني فكرة وحل. يعني كنعطي مثلا، انا كنعطي فكره، كنعطي واحد تسنى OK، كنعطي كنتحاب واش وقفات مابقاش كتصور. كنعطي مثلا انا فكره، ولكن خصني مقابل الفكرة خصني نعطي حل. مثلا كنقول لك شوفي غيري انت، حيت قلتي لي انت غير غيري، ولكن اشنو غنغير؟ يعني مثلا اشنو غنغير؟ حيت غير هكاك غيري شي حاجة، غيري في الكوزينه، ولكن اشنو غنغير؟ لان ما عطيتينيش اشنو غنغير، شنو بان لك ماشي هو هذاك مثلا، ويقدر يكون في الاستطاعة ديالي. راه بالعكس راه مرحبا بالافكار ومرحبا بالاقتراحات ومرحبا بالحباب، مرحبا الجميع. ولكن خصني غير تحددي لي، الله يجازيك بخير، قولي لي فاطمة الزهراء غيري واشنو غيتغير، ويكون حتى في يعني يكون في المستطاع ديال الانسان انه يغير. لان راه ما كرهت اختي العزيزة مثلا هاد الكوزينة نضربها كلها ماريات، تدخلي الكوزينة ما تلقاي ولا المعلقة كتبان، تلقاي كلشي داخل في الماريات، يعني كلها ماريات. ما والله ما كرهت انا بالنسبة لي وحق المصحف حق راح ما كرهت ان كلشي يتسد، يبقى غير لابابو، يبقى يبان غير لابابو الفرنو، والله العظيم والله ما تلقاو شي حاجة فوق ال potager كاع. ولكن راكم عارفين راه بنادم راه ما يقدرش الانسان يدير شي حاجة لما كان في الاستطاعة ديالو. رزق بنادم ما يسكي كان الحاج نوم رزدار، وقال لك الله سبحانه وتعالى تكلف نفسا الا وسعها، يعني اللي قادين عليه راه كنديرو، والله ما باخلين، والله ما معكازين. ياك غير كان نيتي قال بحال هكاك نيت، ياك والله ما باخلين وما معكازين اخوتي العزاز. ولكن راه نتوما تشوفوها يا حنا، المهم غير كذا قال الحمد لله. هاد مؤخرا كاع راه حنا مسخسخين شوية، مسخسخين شوية، ماشي زعما دابا حيت جانا هادشي ديال الهجوم ديال هادشي اللي كتعرفوا، لا واه حيت نيت هاد مؤخرا نيت حاسين شوية بالعيا العيا، والله العظيم. ايوا الحمد لله على كل حال الغاليين ديال الحمد لله. ايوا المهم الماكينة راها وقفات، يعني الله يجزيها بخير، راها دلكات، غنخليها غير 5 دقائق، même pas 5 دقائق صافي، حيت الماكينة راه سخونة، باش دغيا دغيا تخليه ليا يرتاح شوية وصافي. غادي نخرج نبقى نكور ونسرحوا العجينة ديالنا. الغاليين ديالي والله يا حبيبي لا جلسنا هنايا يا حبيبي يا عقلي ولا الحفلة ده sikkert oppe. Garderobe sikkert kan du sjekke der. قلت لكم الغاليين ديالي، الغاليين ديالي حبابي، والله الغاليين ديالي الا جينا جلسنا خوتي الحباب ديالي وحق الله العظيم. كنت كنطيب وصافي، جا عندي ولدي الكبير امير، بقينا تنهضروا نهضروا نهضروا، من بعد اتصلت منينا صافي ما قدرتش مازال الحباب ديالي الغاليين. لا وتبارك الله، الله الا ما شاء الله كلينا الحمد لله، والله الا كلينا وعمرنا القهوة وتجمعت انا وليداتي وكلينا الحمد لله، والسي مصطفى. ايوا الحمد لله حباب ديال الغاليين، هذا ما كان والله. قلت لها ويلي كاع ما لقيت صورة حبابي، كاين غير صور ويلي ويلي ويلي، شوف واحد جا كتاكل القواعد، ويلي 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 ويلي. المهم الحباب ديال الغاليين هادو خصهم يديو ينعسو، لا لا عشيتهم غير بزز. الدراري الصغار ما كيبغيوش هما يجلسو يتعشاو، بغاوهم غير التليفون. ما جيتكمش الغاليين ديالي والله. الحمد لله بعدا شوية. حسيت بعدا كنت بشوية ديال التحسن. كنتمنى غير ديك الكحه ما تجينيش بليل ملي نبغي نعس، هكا هاد الريحة د القنح هاد التوسيح كنبقى نكح نكح مش كنت عليكم وعلى الله ديما تجيني. Fly fishing for Arctic grayling has got to be one of my favorite types of fishing. Just seems like grayling are always in the mood for a تليفوني. dry السلام عليكم ايلي. مالكم؟ مين لاباس الاحباب العزانين؟ مين لاباس؟ لاباس. كلشي بخير؟ Let him go. كلشي بخير. الحمد لله. Oh, that's a pretty one. Now you know what? I'm gonna let him go. هاتي ليلة الفطر، ها هاتي ليلة الفطر الأميرين. That grayling in a pretty quick period of time, but I think I need to get back up that hill and get camp made. ما حلا ليلي، ما حلا الحبيبين، ما حلا ليلي نكي. ما عمري. All right, got a fish. لا يخلي لكم ديالكم الحبابين العزانين هذو اللي جربوين. ها كتكوتة ديالي، ها هي كتكوتي. I gotta get back up that hill. ياك حبيبينا. It's nice and warm out here, but man, the bugs are getting ما intense. مشيت كتبقى معلقة فيا. Type 7, and I'm liking this little spot. It's flat, بيبسي. level, soft, and you got a little bit of depression. المهم راه غادي نديري Hitting the tent. هادو خصو يحكوا سنيناتهم بعدا. او واحد يلحني، يلا حيد مصطفى غير نحرقنا ما فيش غير ينعس ويدوز الليله. اييه. الناس ما عرفتش علاش ما كيشريش. النهار عنده يشري شي حاجة زوينة ولكن نقدر ما كندخلش الماء، واش شماما ما كندخلش الماء. واحد داير. هذا واحد اليوتيوبرز امريكي كنظن ولا كندا مصطفى، كندا كاع. امريكاني. امريكاني هو كيدير داكشي ديال الحوت ديال الصيد، عرفتي شنو راه كيزد بعض الخطرات كياخذ جوج طيارات وطوموبيل، يعني كيركب الطيارة في واحد البلاصة حتى شي بلاد، كينزل كيعاود يركب الطيارة لشي بلاصة اخرى، عاد تيكمل بالطوموبيل، كيكري الطوموبيل تما تيزيد عاوتاني. سبحان الله العظيم، الناس ما عرفتي كيديروا والله الغاليين ديالي واحد قلبو صعيب راه هو. انا بزاف. ما تشكرتي لي تفطري. يلا بنتي سير غسلي سنانك، يلا سيري غسلنا، يلا نيت غوتر ديال الفران نويلي على سبوك الساعة. غاليين ديالي وانا يلاه جيت للحانوت والله العظيم. ايوه عادة الوي الحق هدى الوي عادة ايوه هادي هادي على سيدي عبد الغني ومولاي السلطان. صافي نمشي نصرفهم فليسات.